يا صباح الفل، يا صباح السعادة على عيونكم. كل سنة وانتم طيبين. النهارده بقى الفيديو بتاعنا جامد جدا. هنعمل غدا ب 30 جنيه. ازاي هنعمل غدوة يا رشا ب 30 جنيه؟ هو 30 جنيه بيجيبوا حاجة؟ هيجيبوا معانا حاجة، وهنعمل أحلى غدوة وتكفي الخمس وست انفار كمان. مش للدرجة دي، لأ للدرجة دي. تابعوا معايا الفيديو وحطوا هنا بقى اللايك والكومنت الجميل اللي بيسعدني. ويلا بينا نشوف احنا عملنا الغدوة الجميلة دي ب 30 جنيه ازاي. سهلة بسيطة ما فيهاش أي حاجة، هتتاكل أكل. أول حاجة عندي هنا جبت الطاسة بتاعتي ونزلت كده بمعلقتين 3 من الزيت. وكنت هنا بقى مقطعة عندي في الكبة على ايدك اي حاجة بصلتين حلوين كده كبار. عايزة تحطي 3 مفيش اي مشكلة، الاكلة دي بتحب البصل. زي ما انتم شايفين كده الزيت سخن معايا، نزلت بالبصل. هديله بقى تقليبة لحد لما يبقى كده لونه ذهبي غامق، وهتشوفوا دلوقتي معايا للدرجة دي. زي ما انتم شايفين، على بال بقى البصل ما بيتقطع معايا واخد الدرجة دي، قطعت برده طماطمتين 3، والبصل والطماطم من عندي في البيت، ما تحسبهمش من الحسبان. تمام. هيتضربوا بقى كده مع بعض. هنا عندي النور قطع فما كملتش بقية الوصفة. جيت عندي هنا بعد ما دبل مني زي ما انتم شايفين كده، نزلت بحزمة بقدونس. بعدين لازم يدبل معايا البصل والطماطم ويهدوا خالص. بعد كده نزلت بالبقدونس وهخليهم كده على جنب. هجيب بقى عندي هنا بولة فيها معلقتين بس من الدقيق وثلاث بيضات. دي وصفة اقتصادية جدا. زي ما انتم شايفين هنزل البيض على الدقيق، وهنزل له كده شقشقة مية، يعني معلقتين 3 من المية، وملح وفلفل اسود. فبما اني حطيت فلفل اسود كتير وكان النور مقطوع مع البصل والطماطم، فهنا هكتفي بس بالملح، مش هحط فلفل اسود. واديهم تقليبه حلوه، وانزل بيهم على الخضار اللي انا كنت مسويه على النار. واجيب صينيه بقى كده زي ما انتم شايفين، كل حاجه هتبقى قدامكم دلوقتي. هجيب صينيه مدهونه زيت، وكل الكلام ده هنزل بيه. البطاطس بقى عندي، جبت كيلو من البطاطس وقطعته تخين شويه كده غير البطاطس اللي احنا بنقليها. وجبت عندي صينيه ونزلت كده فيها البطاطس، وحطيت عليها بابريكا، وحطيت عليها توم باودر، بصل باودر، ملح، فلفل اسود، ومعلقتين بس من الزيت. وقلبتهم ودخلتهم كده، رصيتهم جنب بعض في الصينيه ودخلتها الفرن. طلعت معايا بالعظمه اللي هتشوفوها دلوقتي كده. دي بقى العجه بتاعتي خلاص، العجه الاسكندراني بتاعتنا. زي ما قلت لكم هجيب الصينيه بتاعتي مدهونه، وانزل بقى بالعجه بتاعتي دي. وكانت البطاطس كده معايا في الفرن اهي. بصوا، هنزل بقى كده بالعجه وادخلها، مش هتغيب خالص في الفرن. تتسوى كده من فوق وتاخد وش حلو كده، تتسوى من تحت وتاخد وش حلو كده من فوق لو احتاجت تشويها. وبألف هنا. عايزه بقى تعملي جنبها شويه مكرونه بشوربه كده حمرا، بصلصه حمرا. عايزه تاكليها بقى بعيش بمكرونه عاديه. انا عن نفسي باكل العجه والبطاطس بالعيش، بس كنت عامله لاولادي جنبها مكرونه بشوربه. 30 جنيه ولا مش 30 جنيه؟ واقل كمان من 30 جنيه لو انت عندك البصل والطماطم. الثلاث بيضات كلفوني كام؟ كلفوني 18 جنيه. تمام. والبقدونس قولوا كده 20 جنيه. وكيلو البطاطس ب10 جنيه، وكده هما ال30 جنيه هتعملي احلى غدوه. ايه رايكم؟ تفتح النفس والله العظيم. تلاته الاكل دوت بجد بيوحشنا. يا رب كده الفيديو يكون عاجبكم. بقول لكم البطاطس طالعه مقرمشه بجد، عجبت ولادي وجوزي. ايه رايكم؟ حاجه كده فوق الروعه. 30 جنيه عملت احلى غدوه. ما تكلفوش بقى نفسكم وتقولوا مش هيقضوا، لا. سموا الله كده، وان شاء الله الفيديو يعجبكم. كنت معاكم رشا السيد، اشوفكم في فيديو جديد وسلام.